اهلا وسهلا ومرحبا. بصح خدمة راه خادمها تاع ابو عرابن صح؟ تاع هذه والله ما يتفتح ثاني capot. افتح يا جاي يا خبني يا ها خدمة بو عرابن يا ابني، هذه خدمة بو عرابن بصح والله ما يتفتح ومانيش عارف واش يصرى. مخوفك ال capot بصح لا تفتح لك حيه كيما هذه واش يصرى؟ دير شوف داير الركاب. نيمروها زين الله يبارك. دقادق شوي شوي رقم مبهدله برك ياك. تو وراك ساكن وراك ساكن وراك ساكن. في حد سحاري هذه. حدثني على الموتور واش؟ ال boîte la suspension ال radiateur راهي جديدة ثابتة هاي قدامي راه قدامي. يعاود الصالو يصبح يبط. الصالو برك ناقص شوية. هذا راني صادت هاك العوالي روحوه. ايه هي واش لونها gris ودير لها الاصفر كعد peinture. صباح الربح. roue de série جديد. roue de série. وارون هنيك من العزوج هذه طويلة، هذه العزوج طويلة. ايه سير خليها خليها عندك. هذه الشارف هذه نهنيك منها بربي ان شاء الله. هذا قام بعد ايوه. هذا لنا. المهم هذه راه في حد سحاري gaz essence. الله يبارك. اروح شوف تبعني منه. حبيبي. انا جاي ماني جاي ماني جاي. قاعد نعقب عليهم هذا كله نتاع سهلة. وكاش ما نساومك فيها حبيبي؟ 25 ونص. عطاولك 25 ونص و500. série تاع roue جديد، موتور قال لك جديد معاود. هو راه يقول. ربي يحفظكم ان شاء الله. حدثنا عن numéro وراك في حد سحاري. إيه. لمن تكون من حد سحاري؟ ولاد سعيد. ولاد سعيد الله يبارك خير الناس ربي يحفظهم ان شاء الله. راه من سابله مثلا. قول لي صفر الله يبارك 07 79 07 79 82 23 82 23 03 03. ربي يحفظكم ان شاء الله. ها هذه هنيناكم من حياة طويلة. ها هاي الربح ان شاء الله. رانا هنيناكم من هذا الشارف هذه. هاي الربح.